السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا la vidéo تاع نهار اليوم. كما شفتوا في العنوان، افتتاح محل جديد بالضبط في ميسوني الجزائر العاصمة. المحل هذا بدالكم directement بال solde. عندهم محلات واحد اخرين، فروع واحد اخرين راهم معروفين في ساحة الشهداء وفي بومعطي وكذلك في ولاية البليدة. المحلات الاخرين معروفين بمحلات عمي جمال. المحل هذا الفرع الجديد اللي فتح واسمه ملبوسات الهناء. دوك نوري لكم برا exactement وين تروحوا حتى الباب المحل. المحل راهو داير تخفيضات على جميع القفاطن اللي كانوا 550 راهم غير 350. الجبب عنده من 100,000، 150 و 200,000، كل واحد والموديل ديالو. عندهم حتى الجبه تاع الصيف اللي سقسيتوني عليها في التعليق، يعني القماش يكون خفيف. عندهم تاني ب100,000 في الطويله وعندهم في الميدي. عندهم بسم الله ما شاء الله ال grande taille، ما تروحوش بعيد، راهو عندهم موديل تاع الفراشه، وكذلك الكراكو اللي حوستو بزاف عليه تاع البنيتات الصغار من العامين حتى ل 12 سنه بسعر تحفه تحفه. les déshabillés راهم كاين اللي كانوا تاني السعر تاعهم ب 650 رجعهم ب 400 الف. وما تروحوش بعيد، نخرجوا برا بحول الله نوري لكم بالضبط المحل هذا وين راهو جاي هكا باش ما تتلفوش. نخرجوا برا ونعاودوا نولوا نكملوا الجوله. هنا رانا في ميسوني، راكو تعودتوا عليا في هاد الزنيقه، راني بين الجنينه تاع ميسوني والدخله تاع مستشفى مصطفى باشا. كيما راكو تشوفوا المحل راهو قدام مرقد الشمس، dortoir le soleil، راهو قدام ولا en face المحل اللي عودتكم عليه تاع ادم فيدا مودا. راكو تعودتوا عليا بهذا المحل في الزنيقه هاديه. وهاوليك المحل قدام قلنا المرقد، هاي الجنينه تاع ميسوني خاوتي خواتاتي، والدخله تاع مستشفى مصطفى باشا. نخلي لكم رقم الهاتف لأي استفسار، توصيل 58 ولاية. ويلا نوري لكم التفاصيل تاع الفيديو تاع نهار اليوم. ما تنسوش تباركوا لهم في التعاليق. voilà، كما راكم تشوفوا هنا نبداو الفيديو تاعنا على بركه الله. السلام عليكم خويا. السلام عليكم. اولا عتبه مربوحه عليكم، ان شاء الله تربحوا على المحل. voilà، واش تورينا؟ نبداو. قفاطن. voilà، هاد القفاطن قلت لي كانوا 550. درنا لهم solde. 350. راهم 300. voilà، راهم كامل 350. voilà، دوك نشوف معاكم modèle ب modèle ونشوفوا les couleurs ديالهم. المحل هذا كما قلت لكم في المقدمه عندهم محلات واحد اخرى. هذا المحل الجديد اللي فتحوه رانا في ميسوني، عندهم في ساحه الشهداء، عندهم في بومعطي، وعندهم حتى في ولايه البليده. voilà، هنا نحاول نحط لكم العناوين تاع المحلات تاعهم تحت في صندوق الوصف. هذا هنايا شوفوا هذوما كامل تاع اللي كانوا 550 راهم اللي كانوا 550 راهم 350 الف. نوريو لكم فيهم كيما هكا. هادو ما قلت لي chaque modèle فيه 10 الوان، هكا chaque modèle فيه 10 الوان. نروح لي من برك باش ما نحكموش الناس. شوفوا فيه ال vert، voilà، فيه هذا noir، شوفوا هنايا هذا moutarde، bleu nuit. voilà، شوفوا هنايا هذا في ال aubergine، هكا فيه ال aubergine، فيه ال bleu، هذا ال bleu. voilà، شوفوا هذا نورو لكم les couleurs تاعهم. هادو les couleurs كل موديل اللي حنوريه لكم دوكا فيه هذا نفس الالوان، فيه 10 ولا 11 لون. voilà، هاولك شوفوا هذا ال rose، هذا rose تاعو، وهذا في البات، وهذا في البات. voilà، شوفوا رايح bleu vert. شوف شوفوا الله يبارك. ها بديك جايين كامل تحت كلوش. وكاين la taille من L حتى 3 XL، من L حتى 3 XL. شوف voilà، كيما راكم تشوفوا هذا اول موديل معنا، شفنا les couleurs تاعو. هذا كيما هو الرشمه كيف كيف. عندنا هذا موديل واحد اخر. شوفوا جايين هادوما كامل انا نورو لهم مفتوحين. هادوما هنايا هذا نفس الموديل في لون واحد اخر، وهادوما كامل اللي نوري لكم دركا فيهم les couleurs، قلنا 10 couleurs، كل موديل. رانا نشوفوا فيه دركا، فيه 10 couleurs. Bien sûr توصيل 58 ولايه. الى عجبكم اي موديل نخلي لكم الرقم تاع الهاتف اللي تبعتوا فيه باش تكمونديو، ولا تبعتوا عبر الصفحات تاعهم اللي نحطهم لكم في صندوق الوصف. شوفوا هدايا كيما هدايا d'autres couleurs، وكامل هادوما كيما شفنا les couleurs مقبله، فيهم في l'aubergine، في الغوج، كيما تحبوا. نزيدو نشوفوا des modèles واحد اخرين. شوفوا هنا هذا تاني فيه هاد la couleur، فيه هذا le même modèle، وفيه تاني les couleurs اللي شفناهم مقبله، فيهم 10 les couleurs. شوفوا هذا هنا modèle chargé عليهم، ياك هذا chargé عليهم. يسلمك، مرحبا بكم. هذا شوف هذا كيما هو هاوليك في ال bleu، وقلنا toujours عنده les couleurs كامل، les 10 couleurs كامل فيه الموديل. ها هذا رسمه واحد اخرى، كل واحد واش يحب، كاين رشمات مختلفين. Voilà شوفوا نروحوا نزيدوا نشوفوا موديلات واحد اخرين. الله يبارك، راه عندكم le choix. شوفوا كاع معاهم حزامات تاعهم، يعني قفطان الحزام تاعهم. هادوما كامل اللي يشري demander الحزام تاعو، كل موديل فيه حزام، فيه حزام. هذا اللون هذا. شوف الله يبارك، هذه هنا فيها العقاش وفيها الشعرة. ها voilà كيما قلت لكم نذكركم كل موديل رانا نشوفوه فيه 10 تاع les couleurs. هذا موديل واحد اخر مخدوم بالفتله هكا، هذا بالسروال تاعو، وبالسروال تاعو هكذا، هذا جايب سروالو، فيه سروال. Voilà شوفوا ال style تاع سروالو ثاني مخدوم هكايا، وهو هكا مفتوح باش يبان السروال تاعو والخدمة. هاي les manches تاعو جايين بالتول. هذا le prix تاعو 350 ثاني داخل في ال solde. Voilà كيما تشوفوا les prix راهم ما شاء الله. هذا خلصت الالوان تاعو حتى الغدوه باش نعاود نجيب la quantité كامل كاين ولا limité، كاين la quantité. Voilà هكا باش لي commander. هذا الالوان تاعو، هذا موديل واحد اخر. هذا ثاني فيه les couleurs كيما وريتنا في الجبة. ايوا فيه الوان، بصح اليوم خلاص لي. Voilà تسمى هكا باش كي كومونديو تبعت لهم. هدايا هام ليك les 3 couleurs اللي راهم disponibles هنا في الحانوت، وفيهم les couleurs نفس les couleurs اللي شفناهم في القفطان، في موديل واحد اخر. ان شاء الله مرحبا بك مادام، ان شاء الله مرحبا بك. ها ثالث موديل هذا 350 كيف كيف 350. Voilà هاوليك évasé بالحزام تاعو، وفيه les couleurs 10 les couleurs، 10 couleurs. Voilà شوفوا بديت لكم هكا بالقفاطن اللي راهم à faire solde ب 350 au lieu 550. قعدوا معايا مازال كيما شفتوا في المقتطفات في اول الفيديو، عندنا تاع الفراشة، عندنا الجبب تاع 200,000، تاع 150، تاع 100,000، عندكم le choix. هذا شوفوا كش مخدوم. Voilà voilà هكا. شوفوا صافي واش شفنا كامل الموديل ما يشبه الخو، كل موديل والرشمه تاعو، كل موديل والرشمه تاعو. الله يبارك. دوك نشوفوا تاع فراشه هذاك ياك، هذا في فراشه ثاني انا دايرين له solde. هذا نجيبو منه هكا، ما يجيب من عند الدار. شوف هذا يجي standard ياك، voilà هذا même في الفراشة عندكم ولا هادو كامل رشمه واحدة؟ 10 الوان، 10 الوان. هذا رشمه واحدة اخرى، هذا رشمه، هذا الرشمه الثانية تاعو، هذا رشمه deuxième. Voilà صافي. هذا ال grande taille اللي ما لقاتش la taille تاعها في القفاطن الاخرين، في les modèles الاخرين، هذا راهو standard يلبس حتى les tailles الكبار. هذا 350 ثاني فيه 10 couleurs 10 الوان. شوفوا الفصل، هذا راهو solde 350. هذا رشمه واحدة اخرى. هاو هذا رشمه واحدة اخرى. كانت فيها 10 الوان. 10 الوان. و les tailles من L حتى 3 XL. من L حتى ل 3 XL. هذا مخدوم هكا. الالوان اللي رانا مصطالينهم. voilà هادو كامل les couleurs اللي راهم مصطالين رانا نوري لكم فيهم، وكل قلنا موديل تقدروا تكومونديو منه les couleurs اللي كيما شفتوا في الاول. شوفوا هذا هنايا كاش ملبوس في المانكان. شوف كي شو يجي large من تحت. هاي لك الخدمة ديالو غير ب 350. شوفوا ال modèle deuxième، هذا جبب تاع 150,000. voilà demi-manches. voilà فتحنا جبدنا دوكا هكا بالوحدة نشوفوه. شوف ب les tailles من L حتى ال double XL. مخدومين هكا في الصدر. شوفوا محمد، شوفوا يديه. نعطي للمرأة. يلا ثواني. voilà شوفوا la deuxième couleur، هذه ثاني فيها 10 الوان. 10. هادو ثاني فيهم 10 الوان. هذه هنايا les manches تاعها هادو ما شوية طوال على الاخر، هنا 3 كار. هذه فيها الجيب. دقيقة برك. شوفوا هنا هذه فيها الجيب من فيها الجيب. هذه هكا بالجيب كامل فيهم من L حتى ال trois double. هادو حتى فيهم بصح ال double تاعهم تلبس اللباسه. voilà شوف هذه ثاني فيها 10 الوان. 10 الوان. اللي يحب ال clair كاين، اللي يحب foncé كاين. شوفوا هذا deuxième modèle واحد اخر. هذا ثاني demi-manches وبالحزام تاعو. الرشمه تاعو شوفوا فصالته كيما الاول بصح الرشمه تختلف. الرشمه تبدل. شابه ال manche تاعو. فيها من L حتى ال double. من L حتى ال double XL. شوف هذا موديل واحد اخر تاع الجبة جايين شغ وهذه مرشومه حتى لتحتها. voilà هذه الرشمه تاعها على حسب la taille. voilà تجي sur taille وهل تحتها حوته. هاي ليك يديها 3 كار. هادو يهبطوا لاستيك. لاستيكي ويهبط يديها لهنا. voilà هاي لك مفتوحة في الرقبة تاعها. هذه كيف فيها من L حتى 3 XL. هذه فيها 10 الوان ثاني وفيها حتى 3 XL. 3 XL. شوفوا هذا موديل واحد اخر ياك ماشي الرشمه كيف كيف. من L حتى 3. هذا هنا فيه إلاستيكي هكا. هذا ثاني 3 كار فيهم لاستيكيه ثاني يحبط هذا. voilà هذا شغل كيما تحبي تطلعيه شوية ولا تحبطيه 3 كار. وهذا ثاني حوته. ها جاي évasé من تحت. le prix هذا اللي انا نهضروا عليه 200,000. voilà مازلنا هنا في السومه تاع 200,000 راهم prix تاع ال solde. هذا ثاني، هذا موديل واحد اخر. هذا رسمه واحدة اخرى ثاني style حوته. هذا ثاني style حوته كيف كيف. نفس السومه هذا كاع 200,000. voilà كيما راكم تشوفوا les couleurs راهم كاين disponibles. شوفوا الله يبارك اللي يحب حاجة في ال clair. شوفوا ال vert تاعو شبابه بزاف شباب. وهكا هاوليك في ال bleu. هذا motif هذا كيما اللي شفناه هنايا في ال bleu وكيما شفناه هكا في هاد la couleur. شوفوا الله يبارك. ها voilà شوفوا هنا مازلنا مع les modèles تاع 200,000. مازال الخير ما تروحوش بعيد. ولا كنتو لحقتو حتى لهنا مازال ما درتوش j'aime، ديروا j'aime باش هكا كل مرة يلحقكم الجديد ديالهم بحول الله. شوفوا هنايا هاي هذه مازال ما هذه ما شفناهاش ياك. هذه هكا مرشومه ثاني حتى لتحت. هذه وفيها لاستيك مع هذه les manches تاعها مختلفين. هاوليك صافي. شوفوا نتوما واش راكم حابين، عندكم le choix غير ب 200,000 الجبة. عندنا هذا الموديل ثاني دايرين له promotion، هذا دايرين له 200,000. فيه مشلوق من تحت ومخدوم وبالحزام تاعو، وفيه من L حتى ال double XL. من L حتى ال double XL. شوفوا الله يبارك. ها هادو الالوان تاعها الاخرين، وفيها 10 الوان يعني ماشي غير. شوف هكايا صافيك اللي فيهم الرشمه حتى لتحت 200,000، واللي فيهم الرشمه الفوقه 150. 150. voilà اللي شفناهم مع الاول، هادوما كامل تاع 200,000 كيما شفتوا الفصاله تاعهم فيهم الرشمه حتى لتحت، وتاع 150 فيهم غير في الصدر. كل واحد كاين اللي يحب حاجة chargée وكاين اللي يحب حاجة ماشي chargée. روحوا حاجة واحدة اخرى، اقعدوا معايا ما تروحوش بعيد. هنايا رحنا les modèles moins chers هكا تاع 100 تاع 100,000. هاي جايين مخدومين من تحت وفيهم les tailles من ال M حتى ال XL. même قضيفه تاعهم différente تاع الاخرين، ماشي كيما الاخرين. يديها طوال. شوف فيها 8 الوان. هادو فيها 8 الوان. d'accord. شوف وال deuxième هما ها اللي نوريهم لكم هكايا. مازال عندنا هذاك genre cache-cœur، صافيك مازال عندنا des modèles نوريهم لكم. هنا هاوليك هذا موديل، هذا شوفوا كيش مخدوم، يبدا هكا في الصدر ويجي هكا حابط. هاوليك وثاني 100,000. هذا 1000 دينار. لاني نوري لكم دوكا كامل تاع 100,000. هذا فيه ثاني 6 الوان. فيه 8. فيه 8 وانا نقول لا 8 الوان M L XL la taille. M L XL. XL تاع عريضة تلبس double X. voilà هنا عندنا هكا في ال cache-cœur، هذا ال simple. هذا ال simple جاي voilà هكا 100,000. même القماش ها مختلف. شوفوا هكا نقرب لكم باش تشوفوا à peu près كيفاش يبريي. ها وفيها ثاني 8 الوان. فيها 8 الوان. شوفوا كيما هكاك ال bleu كيما هدايا، وكاين ثاني des couleurs واحد اخرين اللي ماهمش مصطالين. ها بالخير ما شاء الله. شوفوا هنايا عندنا مازلنا في الجبة تاع 100,000. تاع 100,000. راكم تشوفوا الموديل اللي نوروه لكم، في عندكم le choix، عندكم la couleur وعندكم les tailles. voilà هادو ما اللي يحوسوا برك les grandes tailles، les grandes tailles يروحوا للموديل تاع الفراشة اللي وريناه لكم. هذا شحال؟ هذا 100,000. و les tailles؟ les tailles M L XL. M تاع عريضة toujours تلبس من ال M ل XL. وفيه 8 الوان ثاني. هام لك هادو ما اللي مصطالين. شوفوا الغوش تاعهم، شفتوا ال rouge؟ ال rouge تاعها تحفة. هذا فيك هذا موديل واحد اخر. شوفوا مبرودي ياك هذا مبرودي. voilà شوف مبرودي ومخدوم من تحت ثاني. هذا ثاني مخدوم من تحت، مخدوم من تحت. وفيه M L XL. M L XL. شحال les couleurs؟ فيه 8 الوان. 8 ثاني تاع 100. par exemple هام لك هنايا اللي راهم مصطالين. ها شوف هادوما les échantillons اللي راهم مصطالين، و les couleurs الاخرين ما همش مصطالين. اللي راهو intéressé وما قدرش يجي وحب يبعثوا له عن طريق التوصيل، بعثوا لهم قلنا في الرقم اللي ظاهر هنا في الشاشة. عندكم في الرقم هذا تحبوا تبعثوا لهم في الواتساب ولا في الفايبر ولا حتى التليجرام. voilà وين تلقاو هذا ال numéro، الوسائل كامل راهم يمشوا بهذا ال numéro، وبعثوا لهم يوروا لكم تما، يبعثوا لكم les modèles وانتم تخيروا. voilà هنا نروحوا اللي يحب القماش هذا تاع الصيف، راهو عنده disponible، راهم كاين بزاف، راهم يسقسوني على les modèles هكا تاع الصيف، كل واحد وكيفاش يحب يلبس. راهم عنده هذا الموديل هذا شحال؟ 100,000. هاي ديك الجبة هذه ب 100,000. شحال فيها les couleurs؟ L 3 XL وفيها 10 الوان. 10 الوان. voilà هذه جاية مخدومة غير هكا في الصدر وبالحزام. اللي يحب حاجة شوية chargée هاوليك كاين. voilà هذه شوية chargée على الاولى اللي شفناها. نشوفوا هكايا اللي راهم في المانكا. عندنا هذه بالفتله ياك؟ فتله وبالحزام ثاني هاك. voilà شفتوا هذيك الفيغ جاية مخدومة بالفتله وبالحزام تاعهم كامل، فيهم الحزامات. شوفوا هنا نوريكم كيفاش راهم مصطالين في les mannequins. اللي ما يحبش جبه طويلة بزاف، اللي شفناها دركا طويلة، وهذه دوكا اللي حنشوفوها جاية midi ماشي طويلة حتى لتحت. اللي يحب حاجة جبه شوية قصيرة، هاي ليك الموديل تاعها. ورينا جبد لنا هكا وحده نشوفوها. هاي ليك هذه جاية midi، هذه تجي midi هكذا. voilà نفس القماش. voilà فيها من L حتى 3 XL و10 الوان. 10 الوان. وانا داير لها solde. هذه 100,000. هاي هادو تاني كامل يجوا فيهم حزاماتهم. بالحزام تاعها. voilà هادو هما كيفاش مصطالين. هادي تاني midi، هادو طوال، هادو تاع طوال كيما اللي شفنا مقبل. كيما اللي شفنا مع الاول، الرشمه برك تختلف. تختلف، ايه. voilà. يعني 10 موديلات فيها. 10 موديلات في الطوال برك. الطوال، ايه. voilà، وفي القصيرة هذه؟ كاين موديل واحد. هذا موديل واحد، هذا هو، فيه كامل les couleurs اللي راكم تشوفوا فيهم. شوفوا ال vert تاعها. هذيك ال vert ثاني بالحزام. voilà، شوفوا هذا مصطالينو هنا برا، هذا ما شفناش كامل الداخل. هذا مش تاع 100,000. شوفوا ال marron تاعو، عنده واحد القضيفه هكا شغل تبري، même la couleur sombre جاية فيها هكا. شوفوا une brillance هكا، شوفوا ال rose، هذه rose، وشوفوا ال bleu تاعها هامليك. هادوما ماهمش مصطالين داخل، راهم مصطالينهم هكا برا. حط هنا برا قفاطن تاع بنات صغار ودايرهم ال solde 100,000. هادو كانوا 250، صولديناهم 100,000. هادو 250، وشنو شغل؟ صولديناهم 100,000. l'âge تاعهم style من يلبسوا؟ standard داروا يلبس 12 سنه. حتى ل 12 maximum. 12. نقولوا من 6 سنين هذا راه بالك. هاي. voilà، يكون من 6 سنين هكاك حتى ل 12 سنه. وفيها 10 الوان ثاني. فيها 10 الوان، راهو غير ب 100,000. ب 100,000. voilà. كاين الرسمة هذه. وكاين هذا الرشام هاوي. الشام هذا ال deuxième. هادو ما تاع البنات غير ب 100,000. هنا عندنا des pyjamas تاع قذيفه ياك؟ هكا des pyjamas هادو ما هكا بالسروال تاعهم 80,000. شوفوا دايرهم غير ب 80,000 هكا. وري لي سروالها ولا شورت. شورت، إيه. اه d'accord، غير بالشورت هاولي بالي سروال ها. فيها 15 couleur. 15 couleurs هي اللي مصطاليه لداخل، دوك نوريها لكم. مصطالين هادو قال لك كانوا 150، داروا لهم 80,000، راهم دايرينهم prix solde. شوف هادو ما كامل les couleurs لا. تاعهم. نقول لك اعطيها لك هذه ال شوفوا هنايا كاين هاد الموديل، هادو ما دايرينهم 100,000، قال لك هادو تاع تركا. شوفوا قماشها هايل، ثقيلة هذه. شوف voilà، عندهم هذه هكا، هاد الموديل تاني 100. voilà، شوفوا هنا هذا تاني 100,000. ها voilà، وعندهم هدية هكا اللي يحب demi-manche، وهاي لك هكا sans manches. عندنا كراكو تاع بنيتات صغار، عندك من عامين حتى ل 12 سنة. من عامين حتى voilà. 12 سنة. les couleurs فيهم 8. 8 الوان. 8 الوان. شوفوا la veste مخدومة بالفتلة، وعندهم السروال تاعهم هاوليك بالساتان. شوف. هذا عامين. الله الله، شوفوا ما شاء الله، عامين تحفة. مخدوم في الدار ثاني. هكا le prix تاعهم 250، 250 الف. فيها شوفوا الغوش تاعها تاني، شوفوا الغوش هاوليك ما شاء الله. شفتوا الغوش تاعها شحال شباب. هذا vert. هذا. شوف باش يبان لكم، شوفوا vert شبابه. هذا 12 سنة ال vert ياك؟ هذا 10. 10. هذا 12 سنه. ال bleu هكا 12 صافي، فيهم من العامين كامل كيف كيف كيما ورانا الموديل الاولاني. هاوليك مخدوم شبابه، شوفوا ظهره هكا كامل مخدوم. بده يبعث لي الزلمة من ساعة شو هذا، يلا. شوف هنا قعدنا اخر موديل هذا، نروحو نشوفوا هاد les déshabillés. هاد déshabillé قال لكم كان يدير 600,000، وتلقاوه دورو تلقاوه 600,000، راهو داير له غير 400,000. دوك يورينا les modèles ديالو ويقولنا شحال فيهم من قطع. شوفوا هما كامل فيهم قطعتين هكا، زوج قطع. شوفوا كش مخدوم شباب ما شاء الله. هاوليك deux pièces، كاين اللي تجي nuisette تاعها قصيرة وكاين اللي تجي طويله. شوف هادو ما كامل راح نوروهم لكم 400,000 كامل prix solde. شوفوا الروج تاعها هاي لك. قول لي les tailles اللي كاين. فيها هذه standard. ما تجيش ب les tailles ولباسه. لباسه عريضة parce que فيها سباتي. voilà، وفيها هنا الحزام كيما تريقلي. voilà. هادو كاع تاع سوريا، يعني ماشي مخدومين هنا. D'accord، هادو ما تاع سوريا قال لك. عامليك بالسعر تاع 400,000. هذه الغوج كيما شفنا فيها ال blanc هذا ولا بيج رايح هكاك. blanc. voilà، وعندنا ال rose، شوفوا ال rose تاني شحال شابه هذيك. جيب لي un pantalon فوق هذا شوف. دوك جبت لنا ال rose هذيك نزيدو نشوفوها. شوفوا ال rose تاعها. ايه صح. شوية شوية. وقلت لي كاين طويلة. لا لا. هي هايديك. تسبيل قلت لي كاين القصيرة وكاين الموديل هذا هو اللي طويل. هذه طويلة واللي هذا قصيرة طويل. شفناه déjà. الموديل اللي الاولاني قصير قصير على هذا. أيوة، هذا تسبيل انا طويلة طويلة حتى لتحت ولا؟ لا لا ماشي طويلة. voilà داك صافي. كاين اللي قصير عليها هذه وكاين اللي قصير عليها. شوفوا شحال شابه ال rose. شوفوا les blancs تاعهم والغوج اللي شفناه. كاين هذا الموديل. هذا موديل واحد اخر. هذا ثاني واحد اخر موديل. شوف هذا الفوقانيه جاية طويلة. هاوليك شوفوا كيش مخدوم. هذه شابه ما شاء الله. ها خلاص انا نجيبها بالسبت. بدلت نلبسها انا.